السلام عليكم. اليوم فيديو جديد. دائما في لي تي دي لي سيري باقي شي تمارين هنايا في هاد لا سيري تي دي الكترونيك انالوجيك ديال سيري 1. غادي نشوفوا اليوم موديفيكاسيون دو لا بوند باسونت. دونك كما كتشوفوا عندنا هنا ليكزارسيس في لا سيري modification de la bande passante. Donc نقراو التمرين. Considérons la fréquence de coupure supérieure d'un étage oscillateur avec une résistance P et une capacité C. Donc sans contre-réaction, la contre-réaction عندنا A2 l'expression ديالها avec A0 اش كيساوي و F2 la fréquence haute de l'amplificateur و A1 اشنو كتساوي F1 et la fréquence de base de l'amplificateur. بحيث ان A1 و A2 هما لو غان en absence ديال la contre-réaction. Donc ديال la contre-réaction. Donc la question 1 calculer le gain de la contre-réaction. يعني غادي نحسبوا le gain ديال la contre-réaction. Et après calculer les fréquences de coupure F1 de prime et F1 et on déduire la bande passante delta F, la variation اللي هي F moins delta F هي F moins F prime. Et après la question C montrer que la contre-réaction augmente la bande passante. هذا هو التمرين ديالنا ديال هاد لا فيديو هادي ديال لا موديفيكاسيون دو لا بوند باسونت. دونك هنايا كما كتشوفوا حاول درت هنايا كتبت لا موديفيكاسيون دو لا بوند باسونت. يعني كما كتشوفوا هذا هو ليكسبرسيون ديال A1 وهذا هو ليكسبرسيون ديال A2 افيك F1 راه لي فريكونس راه شفتوهم. وهنايا هادو A1 و A2 سي لي غان لو غان ديال سون كونترياكسيون. يعني ما كايناش الكونترياكسيون. دابا حنايا غادي نحسبوا لو غان فاش كاينه لا كونت اون بريزونس دو لا كونتر-réaction. دونك دابري داك السيستيم اسيرفي لو غان اللي لقيناه هو هذا. هو مناش غادي نبداو ا بريم ايتيغال ا سور 1 موان ا بي. مزيان. دونك اول حاجه اش غادي نديرو هذا كما قلت لكم هذا راه لو غان ديال السيستيم اسيرفي. هو مناش غادي ننطلقوا باش نحددوا لو غان ديال الكونتر-réaction اللي طالبين لينا. يعني غنحسبوا ا1 بريم و ا2 بريم باش نخرجوا منين نحسبوا لو غان غنخرجوا لي فريكونس دو كوبور منهم. دونك اول حاجه عندنا ا بريم كتساوي هي هذه. دونك ا1 بريم اللي هو لو غان ديال لا كونتر-réaction ا1 بريم اش كتساوي لينا. غادي نجيو غير لهنايا. دونك ا1 بريم كتساوي هي ا1 سور 1 موان ا1 بي. متفقين معايا؟ دونك دابا غادي نجيو غنعوضوا A1 بليكسبرسيون ديالو اللي هو هذا اللي هو تعطى لنا في ليكزارسيس. هذا هو لو غان ديال لو غان سون كونتر-réaction. غادي نجيو نعوضوهم هنايا. دونك ايتيغال تبعوا معايا A1 هي A0 سور 1 موان جي اف 1 سور اف سور فيما كانت A1 نعوضها هي A0 سور 1 موان جي اف 1 سور اف. مزيان فوا بي. دونك دابا هنا اش غادي نديرو غير توحيد المقام. يعني نوحدو المقام. يعني A1 ايغال A1 بريم ايغال A0 سور 1 موان جي اف 1 سور اف. هنايا الا وحدنا المقام واحد ديالنا هو 1 موان جي اف 1 سور اف. هنايا غنضربوا توحيد المقام يعني نضربوا هذا في هذا ونقصوا منه هذا. دونك كتعطينا هنايا هي 1 ناقص جي اف 1 سور اف هي هذه في 1 ناقص A0 و بي. دونك هنا غادي نسامبليفيو بهذا. يعني غيمشي لنا هذا الترم. يعني غتبقى لينا A1 بريم ايتيغال A0 سور 1 موان جي اف 1 سور اف موان A0 بي. حتى لهنا مزيان. دونك اش غادي نديرو غنردو هادو باش نقادو التعبير. ايتيغال A0 سور 1 موان A0 بي ناقص جي اف 1 سور اف. ما درت والو غير رديت هذا لهنايا باش يتقاد ليا. دابا اش غادي ندير هنايا غادي نعمل ب A ناقص A0 بي. تبعوا معايا تفهموا اشنو باغا ندير. هي ايغال A0 سور 1 ناقص A0 بي عامل. الا عملت هنا غتبقى ليا هي 1 ناقص
هذا مقسومه على هذا الشيء بحال ما درت والو. الا نشرتي غتخرج لك لهادي. دونك غتناقص جي اف 1 سور اف دو 1 موان ا 0 بي. هذا هو ليكسبرسيون. ما درت والو. الا نشرتي غترجع لهادي. دونك هادي غادي نطلعها الفوق، يعني غنولي ا 0 سور هادشي بحال ما درت والو، راه غير هاد دي تروك ديال ماتو صافي. هي ا 0 سور 1 موان ا 0 بي sur 1 moins gf1 sur f de 1 moins a0 b. هذا هو ليكسبرسيون اللي لقيت. دونك راه بحال ما درت والو، راه غير لي تروك ديال المات. هذا طلعوا للفوق هنايا بحال نزلتيه لتحت. دونك هي هذه. هذا هو لو غان ديال الكونتر رياكسيون ا 1 بريم. دونك اشنو كتلاحظوا هنايا بين هاد ليكسبرسيون وهاد ليكسبرسيون ديال ا1؟ غنكتبهم هنا باش يبانوا لكم. غنكتب ليكسبرسيون هنا باش يبان لكم مزيان. اشنو لقينا باللي ا1 بريم est égal à 0 sur 1 moins a0 b sur كلشي على واحد ناقص جي f1 sur f ديال 1 moins a0 b. هذا هو ليكسبرسيون اللي لقينا. الا جينا نديرو هنايا واحد لا كومباريزون ما بين هاد ليكسبرسيون اللي لقينا هنايا، هذا وهذا ا1 بريم. هاد ا0 راه هي هذه كلها، هذه كتسمى ا0 كلها، و 1 في بلاصتها هي واحد، ناقص في بلاصتو ناقص، جي في بلاصتو، اف 1 في بلاصتو هي اف، يعني هذه كتسمى هي اف 1 بريم. دونك هنا غا كنكتبو هكا، كنكتبو بلي a0 بريم ايتيغال هي دونك a0 بريم ايتيغال هي a0 سور 1 موان a0 بي. وبالنسبه لاف 1 بريم هي هذيك، اف 1 بريم هي هذه، هي اف 1 سور هي هذه، هي اف 1 سور 1 موان a0 فوا بي. هذا هو لو فريكونس اللي طالبين لينا، ولو غان ديالنا راه هو هذا. منو فاش خرجنا هاد لي زيكسبرسيون هذا هو لا فريكونس دو كوبور اللي طالب لينا في لا كيسيون هنايا. حيت راه قال لك هنايا كالكولي لو غان اي كالكولي لو فريكونس دو كوبور اف 1 بريم اي اف 2، يعني غنحسبوا لو غان، من لو غان غنخرجوا حنايا لا فريكونس اف 1. نفس لا ميثود بالنسبه لاف 2 حتى هو. دونك غادي نحددوا ديال اف 2، غادي نديروا ابليكاسيون نيميريك بعدا باش نلقاو لي فالور، باش نقدروا نلقاو من بعد ديك الدلتا اف اللي طالبين لينا. دونك ابليكاسيون نيميريك اش عندنا اف 1 بريم ايتيغال اف 1 راه عندنا في ليكزيرسيس راه كتساوي هي اف 1 هي 30 هرتز. دونك غادي نعوضوها، هي 30 على 1 ناقص a0 ديجا في ليكزيرسيس راه كاين كيساوي هي موان 1000. دونك موان مع الموان تولي بلس 1000، و بي هي 1 على 10، هي هذه هي 1 على 10. غير لابليكاسيون نيميريك كلشي عندي اف 1 وعندي a0 وعندي بي. دونك غير غادي نعوض. دونك الناقص ديال هذيك مع الناقص يعني تولي زائد، يعني زائد 1000 على 10. هذه هي لا فالور. دونك غتحسبوها بلا كالكولاتريس غتعطيكم 0.29 هرتز. هذه هي لا فريكونس دو كوبور اف 1 بريم. دونك اش كتلاحظوا هنايا اف 1 بريم لقينا فيها 0.29، و اف 1 شحال كتساوي في ليكزارسيس؟ كتساوي هي 30 هرتز. دونك اشنو كيعني هادشي؟ بلي ان اف 1 بريم راه انفيريور من اف 1. هذه هي النقطه ديال هذا. دونك دابا نفس لا ميثود غادي نديرو بالنسبه لاف 2 بريم حتى هو. دونك غادي نحسبوا هنايا وما نساوش ديك لا فارياسيون حتى هي دلتا اف شنو كتساوي؟ هي اف 2 الفينال ناقص الانيسيال. دونك ديما لا فارياسيون راه كتكون فيها الفينال ناقص الانيسيال. الفينال عندنا هي اف 2 شنو هي؟ راه عندنا في ليكزيرسيس هي 40 كيلو هرتز اللي هي بالهرتز هي 40 10 أس 3 ناقص اف 1. اف 1 ديجا عندنا حتى هي 30 هرتز، هي ماشي بالكيلو يعني دونك راه 30. دونك تعطينا حتى هذه 3 9
7 0. المهم عقلوا على هاد لا فالور، هاد الدلتا اف راه ما حسبتهاش غير هكاك. من بعد غادي نقول لكم علاش انا حطيتها هنايا، حيت غادي يجي واحد لا كيسيون الاخر اللي هو مهم. من هنايا غادي نستنتجوا لا ريبونس ديالو. المهم دابا حسبت اف ان بريم، ها هو لقيتو، وحددت لو غان وحسبت الدلتا اف، ها هي. دونك دابا غادي نمشيو لو غان ديال الثاني ا دو بريم. دونك غنكتبوا حتى هي دابا هنايا calcul A de prime. Donc A de prime est égal هي A2 نفس لا ميثود اللي خدمنا بها ليكزرسيس A1 بريم. دونك ناقص A2 B، يعني نمشيو دابا ناخدو A2 نعوضوها بالاكسبرسيون ديالها. دونك est égal A2 راه عندنا ديجا في ليكزرسيس، هي هذه، هي A0 sur A plus G F sur F2. Donc A2 c'est A0 sur 1 plus G F sur F2. واحد ناقص A2 هي A0 sur 1 plus G F sur F2 fois B. نوحدو عاوتاني المقام نفس لا ميثود غادي نديروها. دونك est égal A de prime est égal A0 sur 1 plus GF sur F2. يعني غنوحدو المقام تاع هنايا تعطينا هي المقام الواحد هو 1 زائد GF sur F2. هنايا هادي هنايا غتبقى هي تعطينا هي 1 plus GF sur F2 ناقص A0 B. لا ميم ميثود غنختزلو دابا بهادي، غتبقى لينا هي ايغال A0 على 1. هنايا غادي نديرها ديريكت باش اختزلنا بهادي، غنرد هادي ما درت والو، غير غادي نرد هادي حدا هادي. دونك تعطينا 1 ناقص A0 B زائد جي اف سور اف 2. حتى لهنا مزيان. دونك نكملو هنايا. دونك A2 prime est égal à 0 sur 1 moins A0B plus G F sur F2. نفس لا ميثود غادي نعمل ب 1 moins A0. دونك est égal هي A0 sur 1 moins A0B facteur de 1 زائد دابا راه زائد اللي كاينه هنايا زائد جي اف سور اف 2 دو 1 موان ا 0 بي. هذا هو ليكسبرسيون ديالنا. دونك غادي نطلع هذه لهنا بحال ما درت والو، بحال كي درت في الاول. دونك ا 0 سور 1 موان ا 0 بي sur 1 plus G F de F2 sur 1 moins A0B. دابا غادي نرجعو نقارنوه بالاكسبرسيون ديال هذه هي A2 بريم. هذا هو لوغان ديال كونتر رياكسيون علاش لا كيسيون ديالنا. دونك دابا هذا هو لوغان. دونك الا جينا نكومباريو مع ليكسبرسيون ديال A2 عندنا هنايا هي A0 sur 1 زائد جي اف على F2. ردوا البال هنا راه كانت F1 الفوق، دونك راه دابا راه لتحت، يعني غتكون المقلوبه، يعني غيتقلب. دونك هنايا A0 هو هذا، A0 هو هذا، يعني A0 بريم ديالنا هو هذا، ما تغير فيه والو، نفس ليكسبرسيون ديال الاول. وهنايا زائد واحد في بلاصتها جي اف سور اف 2. دونك دابا راه المقلوب. دونك هنا تكون عندنا يعني غيتقلب. دونك غتولي عندنا A0 بريم تتساوي دائما هي A0 sur 1 moins A0B. و F2 بريم راه عندنا هنايا F على F2 راه المقلوب. دونك كتعطينا F2 بريم كتساوي هي F2 ديال 1 moins A0B. هذا هو لا فريكونس دو كوبور ديالنا F2 بريم. دونك دابا جاوبنا على هاد لا كيسيون هادي. دونك حتى هي دابا غادي نديرو لها لابليكاسيون نيميريك ديالها. ابليكاسيون نيميريك F2 بريم est égal F2 عندنا في ليكزيرسيس هي 40 كيلو هرتز، يعني 40 10 أس 3 40 فوا 10 أس 3 حيت راه بالكيلو خصنا نردوها للهرتز.
عامل لي 1 موان فاكتور دو 1 ا 0 قلنا هي ا 0 هي ناقص 1000 مع الناقصه تولي زائد 1000 على 10. الا حسبتوها بلا كالكول غتلقاو اف دو بريم ايتيغال هي 4.04 ميغا هرتز يعني 10.6. دونك شنو كتلاحظوا تاني هنايا راه اف دو بريم راه كبيره من اف دو. اف دو عندنا هي قلنا هي اف دو هي كتساوي هي 40 كيلو هرتز، هادي راه لقينا بها 4 ميغا هرتز 10.6. دونك راه اف دو بريم يعني امبليك هنايا اف دو بريم راه تري سوبيريور ا اف دو هنا. دونك حسبنا قبيله دلتا اف، دابا غادي نحسبوا دلتا اف حيت عندنا كلشي دلتا اف بريم اللي هي اف دو بريم موان اف ان بريم. الا حسبتوها غتعطيكم اف دو بريم شحال لقينا فيها هي 4 ايتيغال هي 4.04 10.6 راه بالميغا هرتز خصنا نردوها للهرتز 10.6 ناقص اف ان بريم لقينا فيها 0.29 هرتز غتعطيكم هي دلتا اف ايتيغال هي تقريبا 4.04 10.6 بالهرتز. هذه هي لابليكاسيون ديالها. الا جينا هنايا نلاحظوا الدلتا اف بريم راه تري سوبيريور من دلتا اف. شحال لقينا قبيله في الدلتا اف فاش حسبتها؟ ها هي هذه لقيت فيها دلتا اف كتساوي هي هي هذه شفتوا شحال لقينا هنايا راه 10.6. دونك راه 6 الزيروات راه دلتا اف بريم راه كبيره على دلتا اف بزاف. دونك اش كيعني هذا الشيء؟ دابا عاد غادي نجاوبوا على لا كيسيون ديالنا حيتاش راه ما تنساوش راه حددنا لوغا باش ما تخربقوش. لوغان ديال لا كونترياكسيون هي ان بريم و ا دو بريم، والفريكونس اف ان دو بريم راه شفتوهم راه حسبناهم ودرنا لهم لابليكاسيون نيميريك. اون ديدوير لا بوند باسونت راه حسبناها دلتا اف بريم دابا راه شفتو كيما درنا حسبناها. لا كيسيون الاخر هو مونطري كو لا كونترياكسيون كتاوغمونتي لينا لا بوند باسونت. دونك مناش غادي تبان لينا هادي؟ غتبان لينا من هاد لي دلتا اف. شتو دلتا اف بريم اللي حسبنا هاد لا بوند باسونت دلتا اف بريم تري سوبيريور من دلتا اف اللي حسبنا حتى هي. دونك اش كيعني هاد الشيء؟ باللي لا كونترياكسيون اوغمونت لا بوند باسونت غير انطلاقا من دلتا اف بريم و دلتا اف. يعني في الاول كما شفتوا لوغان ديال سون كونترياكسيون، من بعد حسبنا لوغان ديال كونترياكسيون خرجنا لي فريكونس ولا بوند باسونت. يعني الا جينا نقارنوا مع دلتا اف ديال سون كونترياكسيون راه دلتا اف ديالها انفيريور زعما انفيريور ا دلتا اف بريم. بلاتي باش نكتبها لكم هنا باش تفهموا دلتا اف ديال دلتا اف ديال سون كونترياكسيون يعني سون كونترياكسيون، وحسبنا دلتا اف بريم افيك كونترياكسيون. جينا قارنا هاد الدلتا اف مع هاد الدلتا اف لقينا بلي دلتا اف بريم ديال الكونترياكسيون كبير من ديال سون كونترياكسيون. يعني اش كيعني هذا؟ يعني راه لا كونترياكسيون راه كتاوغمونتي ليا لا بوند باسونت. نتمنى تكون يوصل لكم الميساج. دونك غنكتبوها بحال هكا. دونك غنكتبوها هكا. دونك لا كونتر réaction augmentant la bande d'accord augmente هي هادي augmente la bande passante. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا كونترياكسيون الموديفيكاسيون دو لا بوند باسونت مزيان. ديما مهم خذوا ورقه وستيلو وكتبوا حيتاش ملي كنكون خدامه هي راه غتبقى تتبع معايا وممطو تبقى تكتب، حيتاش من بعد ملي تسالي لا فيديو غترجع عاوتاني وغادي تعاود تخدم داكشي ا زيرو غادي تبان. غنشوف دابا معكم واحد لابليكاسيون ديال لابليكاسيون نوميريك لا سويت ديال لا كونترياكسيون ديال سيستيم سيرفي ما درتهاش في لا فيديو اللي قبل. دونك غندير معكم هاد لابليكاسيون نوميريك لا سويت ديال السيستيم سيرفي.
دونك نشوفوا دابا هاد لابليكاسيون نيميريك. قال لك هنايا سون كونت رياكسيون ان امبليفيكاتور دون لو غان اي دو 132 ديسيبل à sa tension de sortie qui variait de 25%. Quand la tension d'alimentation subit des variations de 10%. يعني هنايا نشرح لكم حتى لهاد النقطة. قال لك عندنا سون كونتر رياكسيون، ما عندناش الكونتر رياكسيون. قال لك واحد لامبليفيكاتور عنده واحد لوغان ديالو اللي هي 132 ديسيبل، لا طونسيون دو سورتي ديالو كتفاريي لينا 25%، في اس فاريي 25%. quand la tension d'alimentation subit des variations de 10%. يعني la tension d'entrée VE كتفاريي لنا 10%. يعني sans contre réaction عندنا واحد لوغان وعندنا واحد tension de sortie وعندنا tension d'entrée. دابا قال لك on introduit une contre réaction، يعني كنأجوتي واحد la contre réaction de 30 décibels. Quelle est la variation de la tension de sortie quand la tension d'alimentation varie de 10%. فهمتوا؟ قال لك هنا on ajoute واحد la contre réaction de 30 décibels. La question هي شنو هي la variation de la tension de sortie quand la tension d'entrée varie de 10%. يعني في اس اللي طالبين. دونك نوريكم هنايا انا شنو درت هنايا. حاولت ما امكن هاد ديك التكست دوك 3 د السطور لخصتهم هنايا. سون كونتر رياكسيون عندنا عندها دو غان ديال 132 ديسيبل، عطاونا في او ديالو كتفاريي لنا 10% و في اس 25%. هذه في سون كونتر رياكسيون. ولكن قال لك ابري اون اجوت اون كونتر رياكسيون، يعني كناجوتي واحد لا كونتر رياكسيون دو غان ديال 30 ديسيبل. عاطينا هنايا في او ديالو هي فاريي د 10%. في اس قال لك دابا خصنا نلقاو هاد في اس شنو هي في اس، بحيث ان في او كتفاريي 10%. هذا هو لا كيسيون ديال هاد لابليكاسيون نيميريك. دونك اول حاجه غادي نديروها غنرجعوا لا كيسيون سي ديال السيستيم اسيرفي. شنو لا كيسيون سي؟ غادي نكتبوا هنايا دابري واحد ليكواسيون كاينه في السؤال دابري سي ديال السيستيم اسيرفي. غنكتب هنايا سيستيم اسيرفي دونك رجعوا للسؤال سي. لقينا هاد ليكسبرسيون هذا دلتا ا بريم سور دلتا ا ايتيغال هي ا بريم سور ا فوا 1 سور 1 موان ا بي. مهم اللي ما شافش الفيديو ديال لا كونتر ديال السيستيم اسيرفي يرجع باش يشوف لا كيسيون سي، راه ديمونطرينا على هادي. هي هادي شنو هي؟ هي لا فارياسيون دو لا طونسيون دو سورتي ديال فاش اجوتينا لا كونتر رياكسيون، وهذه لا فارياسيون دو لا طونسيون دو سورتي سون كونتر رياكسيون. دونك هادي علاش غنقلبوا هاد الدلتا ا بريم اللي بغينا حنايا. دونك فاش نجيو دابا غنحسبوا يعني خاصنا ا بريم وخاصنا ا وخاصنا بي. مزيان، هادو هما لي زانكوني اللي عندنا في هاد ليكواسيون خصنا نقلبوا عليهم. ا بريم راه لو غان ديال هاد فاش اجوتينا لا كونتر رياكسيون، و ا هو لو غان ديال سون كونتر رياكسيون. دونك غادي نجبدوهم غير من المعطيات اللي عطاونا هنايا. دونك اول حاجه غنبداو ب ا اللي هو لو غان ديال سون كونتر رياكسيون. دونك عندنا لو غان شنو هي 20 لوغ دو ا كتساوي راه عاطيها لينا في التمرين هي 132. مزيان، حنا اش كنقلبوا بغينا ا. دونك غادي نديرو هنايا لوغ دو ا ايتيغال 132 على 20 هي هادي. دونك الرياضيات هادشي. دونك اللوغ غنردو هادشي وغنحسبو بالكالكولاتريس غادي تعطينا ا ايتيغال هي 4 10 و6. غادي حسبوها بالكالكولاتريس تعطيكم 4 10 و6. ها هي ا لقيناها. دابا غادي نجيو ل ا بريم. ا بريم يعني غادي نكتبو 20 لوغ دو ا بريم كتساوي هي ديك 132 سون كونتر رياكسيون ناقص 30 فاش اجوتينا لا كونتر رياكسيون. 132 ناقص 30 ايتيغال هي 132 نقص منها 30 تعطينا هي 102 ديسيبل. مزيان، دونك ابري ملاش كنقلبوا غنديروا لوغ دو ا بريم ايتيغال 102 على 20. دونك ا بريم الرياضيات غير الكالكولاتريس ا بريم تعطينا هي كتساوي هي 1.26 10 لا بويسونس
5. دونك دابا لقينا ا ولقينا ا بريم. شنو باقي خاصنا بي. منين غادي نجبدو بي؟ دائما في التمرين ديال السيستيم اسيرفي حسبنا لوغان اللي حسبنا في السيستيم اسيرفي ا بريم. لقينا فيه نكتبو هنايا، لقينا باللي ا بريم ايتيغال هي ا سور 1 موان ا بي. هادشي اللي لقينا في لوغان ديال السيستيم اسيرفي. رجعوا للفيديو ديال السيستيم اسيرفي الناس اللي ما شافوش لا فيديو. دونك غادي غير نسامبليفيو هنا حتى نخرجوا بي. دونك غنرجعوا هنايا ا بريم، غنرجعوا هذه لهنايا تعطينا هي 1 موان ا بي ايتيغال ا امبليك ا بريم موان ا بريم فوا ا فوا بي. هذا غير النشر، نشرت هنايا كتساوي هي ا. مزيان. دونك حنا علاش كنقلبوا على بي؟ دونك كنردو هادشي للطرف الاخر، يعني ا بريم موان ا ايتيغال هي ا بريم ا بي. راه درتها كاع بالديطاي باش تفهموا. دونك بي اللي بغينا هنا غنخرجوها، يعني بي ديالنا اش كتساوي هي ا بريم. غنردو هذه لهنايا غتختزل لنا تعطينا هي 1 على ا ناقص نردوها هنا ا غتعطينا هي 1 على ا بريم. دونك غادي تكون دابا غير ابليكاسيون نيميريك. دونك بي ايغال 1 على ا هي راه عندنا ديجا لقيناها هي 4 10 و6 هي اللي حسبنا هنايا هي ا 4 10 و6 و ا بريم هي 1.26 10 أس 5. دونك 1 ناقص هي على دي ناقص 1 على ا بريم هي 1.26 10 لا بويسونس 5. دونك دابا غير ابليكاسيون نيميريك كتعطيكم هنايا ابليكاسيون نيميريك بي درتها بالكالكولاتريس تعطيك بي ايتيغال موان 7.68 10 لا بويسونس موان 6. صافي دابا كلشي عندنا. يعني غنرجعوا للدلتا ليكسبرسيون ديالنا، يعني دلتا ا بريم سور دلتا ا ايغال ا بريم سور ا فوا 1 سور 1 موان ا بي. مزيان. دونك ابليكاسيون نيميريك نديرو هنايا ابليكاسيون نيميريك دلتا ا بريم سور دلتا ا ايغال ا بريم ديجا تروفي فيها 1.26 10 أس 5 ا 4 10 أس 6 فوا 1 على 1 ناقص ا لا فالور ديال ا هي دائما 4 10 أس 6 فوا بي اللي هي ناقص 7.68 10 أس ناقص 6. هذه هي سميتو لابليكاسيون نيميريك. دونك تعطينا هذه الا حسبتو تعطينا هنايا دلتا ا بريم سور دلتا ا. الا حسبتو هادشي بالكالكولاتريس غتلقاو هي 9.93 10 أس ناقص 4 فوا هنايا. دونك هذه هي اللي لقينا. انا كنت غنردها ديريكت ولكن غنعاودها ماشي هنايا ماشي مشكل. دلتا ا بريم كتساوي هي 9.93 10 أس ناقص 4. غنردو هادي فوا دلتا ا. اش قلت لكم الدلتا ا شنو هي؟ الدلتا ا هي لا فارياسيون ديال طونسيون دو سورتي ديال سون كونتر رياكسيون اللي عندنا في التمرين. راه كتبتها هنايا هي 25%. دونك غنضربها غنشد هاد لا فالور نضربها 9 فوا 93 10 لا بويسونس موان 4 فوا دلتا ا اللي هي 25% اللي عندنا في ليكزارسيس. دونك هادي غتعطينا هادي دونك هي دونك دلتا ا بريم ايتيغال 10 لا بويسونس غتعطيكم الا حسبتوها تعطيكم 25 في 10 لا بويسونس موان 3%. هذه هي دلتا ا بريم. هذه هي طونسيون دو سورتي على ياش كنقلبوا. دونك اشنو غادي نقول لكم هنايا افيك لا كونتر رياكسيون لا فارياسيون ديال طونسيون دو سورتي كديمي زعما كتديميني. يعني هنايا الا لاحظتوا هنايا 25 10 أس ناقص 3 راه 0.025. دونك راه يعني زعما كانت في افيك كونتر رياكسيون كانت 25%، دابا ولات 0.025. دونك اش غادي نقولوا هنا avec la contre-réaction on diminue la variation de la tension de sortie
VS هي 0.025 lorsque VE varie de 10%. نكتب لكم الجواب هنايا باش غادي نكتبو هنايا. Donc avec la contre-réaction on diminue la variation de la tension de sortie. بحال لا كيسيون ديال لا بوند باسونت حتى هي فهاد لوكا فاش كناجوتيو لا كونتر رياكسيون يعني راه لا طونسيون دو سورتي كيديموني يعني دونك راه لا طونسيون دو سورتي de sortie de VS de 0,025% للقيلة lorsque VE varie 10%. فهمتوا؟ دونك في الاول كانت عندنا في الطونسيون دو سورتي 25% في لابسونس ديال الكونتر رياكسيون، ولكن دابا فاش اجوتينا هاد لا كونتر رياكسيون لا فارياسيون ديال لا طونسيون دو سورتي في اس ديمينيي افيك في او فاريي دو 10%. هذا هو لا ريبونس ديال هاد لابليكاسيون نيميريك اللي تابعه السيستيم اسيرفي. نتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش سميتو. المهم الا ما تفهمتش شي حاجه ولا شي حاجه حطوها في الكومونتير دائما. دونك المهم هذا هو لا كوريكسيون ديال لا موديفيكاسيون ديال لا بوند باسونت. نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان معايا، وما تنساوش ديما عافاكم حطوا لي كومونتير باش نعرف راه بنادم كيقرا ومتبع معايا. خليو كومونتير، ما خاسرين والو الا كتبتوا شكرا ولا شي حاجه. مهم غير خليو كومونتير، سواء كانت شي حاجه زوينه سواء كانت شي حاجه خايبه، ماشي مشكل، غير انني باش نعرف انني كنوصل لكم شي حاجه. خليو لي كومونتير، قولوا اي حاجه اللي ما فهمتش حتى شي حاجه، شي بارتيات قلتها انايا في الفيديو ولا شي حاجه ولا ما رديتش البال وما شرحتهاش، ما تنساوش خليوها ليا في الكومونتير. انا راه كنقرا لي كومونتير ديالكم باش حتى الا ما كانتش شي حاجه نقدر انني نعاود لا فيديو، ماشي مشكل. نعاود مره ثانيه، نعاود مره ثالثه وتتفهموا. هذا هو الغرض ديالنا. الغرض ديالي انني باش قريت حتى انا واحد المعلومه بغيت نوصلها لكم. هذا هو المهم بالنسبه ليا. المهم الله يسر لكم. راه باقيين فيديوهات جديد، باقين فيديوهات اخرين، يعني باقي دي زيكزيرسيس مازال هادشي كتير. دونك غير ما تقولوش انني ميكس دونك راه ما كاينش، ما درت حتى شي حاجه ولا صافي راه مشيت ولا. دونك راه غير كنوجد. المهم راه اون فوا كندير شي حاجه راه كنلونسيها. دونك بون كوراج وشكرا بزاف. الله يسر لكم الامور.